الجزائريين اللي راكم قاعدين تاكلوا في التمرة تاع عمك الباندا ويقول لك التمرة ب 10,000، اللي نسموها احنا الفلاحين، راك في بلديه الدوسن، اللي نسموها حنايا السكساكه، وهو يبيع لكم فيها على اساس باللي راهي دقله نور. احنا السكساكه هذه نحوها على النخلة اللي ما تطيبش التمر ونحطوها في ال chambre de froid تحت 18 درجه تحت الصفر، نطيبوها بلا عصرينها كيما هاك، نحطها لك تحت 18 في ال congelé الطيب، نسموها السكساكه على اساس ما نخلوهاش تروح deuxième كيما هذه. هذه توزن double تاع الوحده، توزن قيمة ثلاث تمرات تاع deuxième، وانما هذه كي تاكلها السكساكه نهارين راك لاباس، نهار ثالث راك في سبيطار. يقولوا لها السكساكه ما تصبرش حتى 72 ساعه، حتى تصبر 24 ساعة. هذه نطيبوها لك احنا بلا عصرينها تحت 20 درجه راه طيب، تقعد 72 ساعة طيح تخمش. يبيعوا لكم فيها ب 10,000 ويقول لك دقلة نور ب 10,000، دقلة نور ب 10,000. يا وليدي اروح دقلة نور عندنا هنا الدوسه نشوف دقلة نور، ما تشريش هذه السكساكه هذه، راك نهار الثالث راك في السبيطار، بربي ان شاء الله يغسلوك في المعدة تاعك قد قد.